اهلا وسهلا سنتيا رفول. من الشعر الى المجوهرات، يعني اثنيناتهم عندهم فن واثنيناتهم بدهم نفس حلو وطويل. مزبوط. حضرتك مصممة مجوهرات لبنانية فرنسية من حوالي 7 سنين، تخصصتي بالأزياء، ولكن كان مهنتك حبيتي تروحي على المجوهرات. ليه هالتحول؟ ليه غيرت الخط؟ كل الناس عم بيسألوني نفس الشيء، لأنه بيستغربوا كيف من fashion design ل jewelry design. لأنه لإلي ال jewelry اكثر انا انه بيصير انه ال fashion design اشتغلت فيها وكل شيء، وشوي بالصدفة صرت بال fine jewelry، حبيتها، حبيت الفكرة انه ال jewelry بيكون شيء انه خاتم عندك اياه بضل سنين وبتعطي لل génération الثانية، لاولادك ولولد الولد. هيدا، وانا هيدا اكثر انا انه اكثر. يا ريت نبلش نشوف الصور، لان يلي لفتني بتصاميمك سنتيا هي مثل الشكل يلي حضرتك لبستيه برقبتك، او حتى الخواتم يلي لبستيهم بايديك، وهن نموذج عن يلي عم نشوفهم على الهواء. يعني هيدا بتحسيه كانه رايح على حديد، يعني بتقولي هيدا عن جد مجوهرات، يعني كثير simple. ليه هالقد بتحب الامور البسيطة بالتصميم؟ لانه صار النسوان عم نشتغل وما بقى فينا نلبس اشياء كبار، انه ما بال système تبعنا. قبل كان بايام par exemple ستي او امي كانوا عندهم وقت يلبسوا شيء كبير، يكونوا انه يبرق وكل شيء. هلا صار لا، انه بدنا نلبس خاتم حلو وفينا نلبسه من الصبح لعشيه ونستفيد منه. donc الفكرة انه عندك شيء انعم، شيء هيك مع twist وما يكون شوي different انه من العادة. دائري ورفيع. رفيع، دائري ورفيع كلهم. لانه انا نفسيتي هيك، بس بحس انه كمان الناس صار عم بيحبوا هيك. هيدا وجه كأن صح؟ هيدا profil، هيدا ايه profil. en fait الفكرة انه بتشوفي شيء، اول شيء بتشوفي line وبعدين عندك ثاني فكرة بيكون عندك الوجه، انه بضل في عندك هيدا ال twist عم بحكي عنه، انه مش عندك piece of jewelry ودغري انه بتشوفيها، لا في قصة وراها. في اذا اجت ست قالت لك انا بدي من تصميمك، من تصميم سنتيا رفول، بس خلي لي يكون الحجارة بيني اكثر، هيدا بتعملي؟ هيدا بيصير انه انا بعمل ليه من اول من fashion design تتعلمي انه تعملي شيء للشكل الجسم المرأة أو الرجال، من اللون تبع جلدته، الألوان تبعه. donc إذا والإيد par exemple إذا عندها بدها خاتم وبدها حجار كبيرة، إذا إيدها بيحمل بيكون حلو عليها بعملها. خصوصا بحب كثير لانه في كثير ناس بيجوا لعندي، spécialité تبعي بيكون ال sur mesure، ال tailor made. الناس عم بيحبوا اكثر واكثر يعملوا شيء لإلهم spécial، وهيدا انا بحبه لانه بيصير انه اذا المرأة بدها شيء vraiment انه كثير spécial. هلا كثير ان هيدا الشيء عم نشوفه، يعني اي ست بدها شيء design معين، شكل معين، وكثير هلا عم بيوضعوا بمجوهراتهم من حالهم، يعني ان كان من الاسم او من كان مثلا من هيك مثل بالحياة بحبوه، كلمة كذا، كثير عم بيكون متواجد بالقطعه اللي بدهم اياها. مزبوط. فقديش هيدا الشيء انت بتفضليه او بتحبي يكون موجود عند المراة؟ بفضله لانه هيدا حلو، لانه كل واحد he's unique، donc منفرد بشخصه. مزبوط. donc لانه حلو يكون انه كل واحد عنده هيدا ال piece of jewelry لإله، تا بعدين انه بس يعطي للاولاد واولاد اولاده بيكون عنده قصة يحكيها، انه هيدي الفكرة. donc انه كثير كثير. مين بتحبي من مصممين المجوهرات العرب؟ جربتي تتابعي ولا صعبة؟ ولا متاثرة اكثر بالغرب؟ non، peut-être اكثر من الغرب. العرب حلو، بس بحس انه مرات صار انه لازم شوي ينعم. ينعم شوي، لانه بفهم انه هلا في كل واحد شيء، انه لانه بركي النسوان من المنطقة هون ال lines تبعهم هيك بيحملوا اشياء كبار. donc بس par exemple اذا بدي احكي لمره لبرا، انه باوروبا، امريكا، لا، بيكون هيك انعم، وكمان ال style، lifestyle تبعها مش مثل هون. مختلف مختلف. oui، مختلف. شكرا لك سنتيا، بالتوفيق. بالفعل هيك اشياء كثير حلوة، ناعمة ومميزه. بنتابع مشاهدينا بعد break.